سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم جلابه اللي خدمت لواحد ال cliente ديالي في هذا العيد. بالنسبة للخدمة اللي درت ليها، الرانده حصيره على 34 دقه. بالنسبة للخدمة خدمت ليها على ثلاثة ديال الشعرات وزوقتها ليها بالرباطيات، زواقات الفراشة وداك المربع اللي كيجي في الوسط. بصراحة كتجي الخدمة زوينة وهذا الموديل مطلوب بزاف. بالنسبة للكمام درت ليها 10 ديال الدقات وزوقتها لها بنفس الزواقه اللي درت في نص الطوق، وخدمت ليها الضريس ديال البريوه حتى هو كما كتشوفوا معايا، نفس الضريس درتو ليها في القب. بالنسبة للهبطه اللي كاينه تحت نص الطوق، ثلاثة ديال الدقات ودرت ليها الفتيحات في الجناب. بالصحة والراحه، الجلابه لمولاتها تلبسها بالصحة والهنا، واللي بغات شي حاجة تواصل معايا في الخاص، مرحبا.